هات هنا الصوره كويس. السلام عليكم. النهارده عاملين لكم فيديو اوضح لكم فيه نظريه الطباعه على المكنه الالوان الليزر بتتم ازاي، وجبنا لكم اكبر مكنه موجوده في ريكو تقريبا في السوق عشان تبقى التجربه اسهل وتوصل بسهوله للي بيتفرج على الفيديو. مراحل هنا اكبر والدنيا اوسع، فتقدر تشوف بعينك المرحله الطباعه بتتم ازاي على المكن ده. طبعا تقدر تطبق الكلام ده على اي مكنه ثانيه صغيره بقى، يعني نفس الفكره واحده. حتى لو برينتر مالتي صغيره كده نفس الفكره، لو برينتر بس الوان نفس الفكره واحده، مفيش اي تغيير خالص. حبر، علب الحبر معانا، وحده الليزر في المكان ده. تحتها بيجي يونت الدرام او مجموعه الصوره كلها كامله. بعدها بيجي هنا عند حاجه اسمها حصيره. بعد كده عندنا حاجه اسمها البي تي ار. بعد كده الورقه بتعدي خلاص اتطبعت، بتيجي لمرحله السخان، تثبيت الحبر، وبعد كده خروج الورقه بقى. وكل القطع دي اكسسوارات زياده او حاجات مخصصه للمكن ده، مش موضوعنا النهارده يعني. طب العمليه بتتم ازاي؟ الليزر بيبتدي يرسم الصوره على الدرام. الدرام بيبتدي ياخد حبر من تانك الديفولبر اللي جنبه او تانك الحبر اللي جنبه. بعد كده بينقل الصوره للحصيره. هنا قطعه اسمها الحصيره، تاخد الصوره من 4 درامات وتيجي لفه واخداهم ومحركاهم كل الصوره بعد الطباعه. تيجي هنا عند البي تي ار، تكون الورقه البيضاء معانا واقفه هنا في انتظار الستاند باي هنا. تيجي بعد كده الورقه تتحرك، تاخد الصوره بعد ما اترسمت على الحصيره. البي تي ار بينقلها على الورقه. الورقه بتبتدي تمشي، تيجي عند السخان، الحبر يثبت على الورقه وينشف خلاص. بعد كده الورقه بتخرج معانا عادي جدا بقى. طب احنا هنجرب بقى ايه، تجربه عمليه هوريكم بعينيكم الموضوع بيتم ازاي بشكل عملي. تعالى هنا هندسه كده الاول. احنا الاول هنصور هنا مرحله الحصيره الترانزفير بعد ما الدرام بيرسم عليه الصوره بتمشي بشكلها عامل ازاي. وبعد كده اخدها لكم مرحله مرحله ونوضح في الفيديو، نحاول نوضح لكم الموضوع على قد ما نقدر يعني. ده الترانزفير يونت، الحصيره اللي بياخد الصوره من 4 درامات. يبتدي ياخد الصوره من 4 درامات، يبتدي يلف يتحرك زي ما حضراتكم شايفين كده بيلف. طبعا الموضوع ده العمليه دي بتتم في ثواني، يعني مش في اقل من الثانيه. بدأ الصوره تترسم، تيجي هنا تاني معانا. ده اوردر تاني اهو. نتابع بقى، بصوا بقى ركزوا معايا كده. هنا تمت عمليه الطباعه على الحصيره دلوقتي اهي، بدات تتحرك الورقه بتتحرك. لكن هندسه بعد الطباعه. تعالى بقى هنا، خلاص الورقه خرجت معانا. دي ورقه بعد الطباعه، بعد خلاص الحبر ما نشف وثبت. تاني هندسه، تعالى تاني، هات العمليه تاني من جديد. الورقه بتخرج من الدرج، تطلع معانا في المسار لحد ما توصل لحد البي تي ار هنا. سيبكم بقى مع المكنه تتابعوا العمليه تاني بالراحه كده، واحده واحده من اول خطوه لحد اخر خطوه. اتمنى يكون الفيديو مفيد بالنسبه لكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.